صح عايفها هالفترة الكتابات، صح عايفها هالفترة الكتابات، بس ما مبتعد عن المشاعر. الله يحفظك في الوراء لك. صح عايفها هالفترة الكتابات، بس ما مبتعد عن المشاعر، وغلات عيونك لذيك المحطات روحا واشترب دمع التذاكر، وعلى بساط الخيال المدري لي وين اخذ قلبي ليلية ونسافر. صح عايفها هالفترة الكتابات، بس ما مبتعد عن المشاعر، وغلات عيونك لذيك المحطات روحا واشترب دمع التذاكر، وعلى بساط الخيال المدري لي وين اخذ قلبي ليلية ونسافر، ونمرهن ذكرى ذكرى من البدايات، من اول نظرة حد ما صرت شاعر. نمرهن ذكرى ذكرى من البدايات، من اول نظرة حد ما صرت شاعر، من اول ما لمست جفوفك بخوف لحد ما فارقت جف الضفاير، وانا وقلبي الله يحفظك نمرهن ذكرى ذكرى من البدايات، من اول نظرة حد ما صرت شاعر، من اول الله يحفظك من اول نظرة حد ما صرت شاعر، من اول ما لمست جفوفك بخوف لحد ما فارقت جف الضفاير، وانا وقلبي لان كلش حنينين نرد من السفر ردت مقابر، نرجع من سفرنا تقول ميتين، واكمش قلبي بيدي وابقى كابر، وادور بالحقيقة عليك والنوب احير، والقى حزني وياي حاير، واتساءل من اقلب بيدي الاوراق، ايش عجب ما نقط الدم الدفاتر، البيهن وين الجروح الحزينات، البيهن وين الجروح الحزينات، الما عايش بعدهن يوم عابر، هذا القلته والما قايله هواي، هذا القلته والما قايله هواي، خليه هم قصيده يصير باكر. الله يحفظك هذا القلته، الله يحفظك الله يحفظك، فدوى اروح لك فدوى اروح لك الله يخليك. هذا القلته والما قايله هواي، اخليه هم قصيده يصير باكر، ويجوز تمرني فتره بلا كتابات، بس ما تمرني لحظه بلا مشاعر، بس ما تمرني لحظه بلا مشاعر.